أنا ما بعرف حدا بهالبيت، وزوجي غريب عني، وعائلتي كلها غريبة علي، وماني حابة ضل هون. روزا لازم تعطي لحالك شوية وقت، اصبري شوي وبعدين بتبلش الأمور تتحسن. بالنسبة طيب لأيمتى؟ أنا مليت والكل عم بيقول لي اصبري، لأيمتى بدي ضل عم استنى تتحسن الأمور؟ حاسة حالي كأني عايشة مع يابانيين ومو فهمانة شيء. روزا بس الفرق إنه نحن عم نحكي نفس اللغة. صدقيني رح تتحسني بس تبلشي جلسات العلاج. ما بدي أعيش مع غرب وما بدي ناس غرب عني تماما وبحياتي. روزا أنت لازم تتعالجي تماما. طيب دكتور فيك تضل معي؟ لا روزا، اصلا اتصلت فيك انا مشان هالشيء. لا ما فيني، هذا الشيء مو من اختصاصي، ما بقدر روزا. مو هن تمارين مشان الذاكرة؟ إيه؟ نفس اللي كنا نعملهم بالمشفى مو هيك؟ ايه نفسهم بس. طيب انا ما بدي دكتور غيرك يعالجني. روزا انا ما فيني اوثق بحدا تاني، يعني انت واختي طيب اللي عم بتريحوني. فيني بس ما فيني روزا، لانه انا هذا الشيء مو من اختصاصي وما بقدر. بترجاك دكتور، ما فيني ضل هون، انا ضايعة ومشوشة وبدي اياك تضل جنبي دايما. إذا مرق يوم وما شفتك قدامي رح أتشوش أكثر. عم تفهم علي دكتور؟ فهمان عليكي صدقيني، أنا كثير حابب ساعدك بس روزا ما بيصير هيك. ما بيصير. بس أنا كثير محتاجتك. لا لا روزا لا، أنت مشوشة وضايعة هلا. أنا بعرف منيح قديش بعرف قديش صعب اللي عم تمرقي فيه، بس هذا لو سمحت بعرف شو راح تقلي، بدك تقلي تحملي واستني لحتى ترجع لك الذاكرة، بس أنت مو ضمنان إنه أكيد رح ترجع لي الذاكرة، ويمكن ضل طول عمري بهذا الوضع. صح؟ صح اللي عم تقولي، بس شوفي أنا مشكلتي إنه ليكي شفت كيف؟ وأنا ما فيني أبقى، أنا قاعدة هون مع ناس ما بعرفهم، والأسوأ من هيك بدي أعيش ببيت ما بيعني لي، ناس غرب عني تماماً، ويمكن بحياتي كلها ما أتذكرهم أبداً ولا أعرفهم. روزا اسمعيني، وجودك هون رح يرفع نسبة الأمل بإنك تتذكري كل شيء. طلعي حواليكي، كل هاد كل هاد ملكك. لا، كل هاد اللي أنت فيه هو إلك يا روزا. لا. إلك. بلا، أنت عندك بنت وعندك رجال وبيت وعيلة وشركة كمان لازم تسترجعيهم. أنت متمسكة بماضي ما له موجود. روزا أنت هلأ لازم تركزي على حاضرك وبس، عم تفهميني؟ ركزي على مستقبلك. إيه ماشي؟ عم تفهمي؟ طيب خليك معي، بترجاك لا تتركني، لا تتركني هون. أنا ما فيني، لو سمحت. ما رح أتركك روزا، بس أنت لازم تبلشي بجلسات علاجك مع دكتور نفسي، بدك تقبلي بهذا الشيء، عم تفهمي؟ طلعي فيني، لا لا تبكي، كل شيء رح يكون منيح روزا، طولي بالك، اهدي.